صباح الخير خياتي، صباح الخير عميراتي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. الفيديو تاع اليوم واش نقول لكم فيديو حيهضر على واحد الموضوع بالنسبه لبزاف اليوتيوبرز. هو موضوع شائك ولا جو سي با علاش يشوفوه طابو ولا ما يلزمش يهضروا فيه ولا يخبوه ولا جو سي با. انا ما يهمنيش هذا الموضوع بزاف صراحه، ونشوفوا بلي موضوع عادي نجبدوا فيه قصران نجبدوا في اي حاجه، جي با دو بروبليم في هذه الحاجه. راح نحكوا على ارباح اليوتيوب، اسكو صح كاين ارباح في اليوتيوب ولا ما كاش، وش معناتها والاخر. دائما اختكم هي اللي طبع روحها على راسها. انا توجور كلا غينات كيما قال لك، ما عندي ما نخبي. بسم الله. بون كيفاش تفتحي قناه؟ تفتحي قناه عادي، تروحي للجيميل ولا انت واش راكي حابه تحلي، تفتحي ايميل، تفتحي حساب الكتروني، ومن بعد تروحي اليوتيوب، تديري سبسكرايب هذيك تاع شانل ولا ما على باليش، ماني شافيه اكزاكتلي بروسيدور، من تدخلي برك يوتيوب وتبعي لي زيتاب اللي يعطيهم لك. اوبا خلاص ولات عندك قناه، ديري لها تصويرات تاعها منها وتبداي تحطي لي فيديو، سواء تصوري بالتليفون تاعك سواء تصوري بالكاميرا وتطلعي في البيسي وتخدمي ديري المونتاج. بالنسبه انا ليا نصور بالتليفون، وفي المونتاج نستعمل كين ماستر انا جاني سهل، كل وحده يعني البرنامج اللي تحب دير به المونتاج. هذا ما كان خياتي. دوكا نروحوا اسكو صح كاين ارباح في اليوتيوب ولا لا. وي كاين ارباح في اليوتيوب. وشنو قبل ما تولي تدي هذوك الارباح ولا قبل ما يولوا يطلعوا لك ارباح في القناه، لازم تحققي شرطين. هو الشرط الاول لازم يكون عندك 1000 مشترك، الشرط الثاني لازم يكون عندك 4000 ساعه مشاهده في القناه تاعك. يعني القناه تاعك لي فيديو تاعك كامل، المجموع تاع الساعات اللي تشافوا فيهم يلحقوا 4000 ساعه. كي تلحقي لهاد الشرطين تروحي تكونتاكتي، تدخلي في لاشين تاعك، تبعتي لهم الجوجل بلي راكي حابه يديروا لك يعني مراقبه، يشوفوا لاشين تاعك اسكو تصلح انهم يرجعوا يحطوا فيها اشهارات للفيديوهات تاعك، اسكو يحطوا فيهم اشهارات ولا لا. الوغ يشوفوا هما كل واحد كي شحال تستغرق له هذه الفتره تاع المراقبه. انا استغرقت لي تقريبا واحد 20 يوم ولا، وباش بعثوا لي قالوا لي اوكي لاشين تاعك راهي يعني كيفاش نقول حنا الليجيبل، عندها قابليه باش نحطوا، يعني باش نحطوا فيها الاشهارات. هذا ما كان. انا هنايا كي درتها كان عندي واقع 20,000 مشترك. جيتي با فريمون انتريسي دي الديبي، انا اصلا جو سوي با انتريسي ميم با بهاد الارباح تاع اليوتيوب. دوك نقول لكم علاش. المهم كي لحقوا يعني يولوا يديروا لك اشهارات فلاشان، انا اخترت ناكتيفيهم، اخترت ما ناكتيفيهمش باسكو اشاك فوا طلعي فيديو تروحي تاكتيفي الاشهارات باش يخرجوا فيهم. دوك نوريكم علاش زعما سي با انتريسون بزاف. ماشي سي با انتريسون كامل وماشي انتريسون بزاف. ودوكا كيما انا لاشين تاعي شوفوا شحال فيها دوكا الله يبارك 95,000 مشترك. دوك نوري لكم شحال الارباح تاعي، يعني ملي بديت فتحت القناه، يعني 95,000 مشترك في حوالي واحد 4 شهور، 3 شهور ونص 4 شهور حاجه هكذا. دوك نوري لكم يعني الارباح تاع شاك فيديو اللي نحطوه، والارباح الاجماليه كاع تاع القناه وشاك فيديو. للاشاره برك هذه المرحله هي مرحله اولى، كاين مرحله واحده اخرى. انا مازال ما نديش ارباح ملموسه تاع اليوتيوب. وقتاش دي ارباح ومن بعد ما بيش واش ديري، انا ما حبيتش ما نكسر راسي باسكو فيها تكسر راس. ما جو سي با واش ديري، يبعث لك اليوتيوب يبعث لك كود وقال يبعثوه لك في لابوست، ومن بعد نتيا تروحي تفتحي حساب بنكي ولا تروحي تجبديهم من ويستر يونيون ولا جو سي با كيفاه. المهم خلوطه بروسيدور بزاف. كي ديري هذاك يولي عندك حساب التعامل اللي يبعثوا لك فيه وما يبعثولكش واقل اقل من لو كان يكون الشغل تاعك 80 دولار ولا 100 دولار. يعني يكون عندك 50 دولار ولا 60 دولار ولا 70 دولار ما يبعثولكش حتى يلحقوا المونطون هذاك. سواء يعني وقت ما الحق شهر شهرين كون ما تلحقيهمش في 4 شهور ما تخلصيش في 4 شهور، حتى المهم تلحقي 100 دولار. 100 دولار بدراهمنا 100 دولار سافو دير هي اون اورو واقيل تخرج 90 اورو. دونك بدراهمنا جو سي با بالك 2 ملايين ولا جو سي با 2 ملايين
تقريبا 2 ملايين. يعني تقدري تخلصي 2 ملايين في شهر، تقدري تخلصي 2 ملايين في 4 شهور، تقدري تخلصيهم في 6 شهور. سا ديبون المشاهدات تاعك وشحال يخرجوا لك لي فيديو تاعك من لي دولار. دوك نوريكم انا شحال وكيفاش. الشان تاعي رحت اليوتيوب بيتا اللي نجيريو منه لاشان، تلقاوه في البيسي نورمال. هانيك لاشان تاعي، هامليك هنا كيما نقولوا لي دوني اللي عندي هنايا. قال لي ريفينيو عندي 28.78 دولار لي ريفينيو تاعي تاع 28 يوما الاخيره ياك، يعني بريسك 28 دولار. جو سي با، حسبوا بالكالكولاتريس تخرج لكم شحال. هنايا يعطي لك واتش تايم، يعني شحال تشافت كاع القناه، وهنايا يقول لك your estimated revenues. هنايا تخيري لا دات، هادوما من لو 27 مارس حتى لدوكا 28. دوكا ندير لايف تايم، يعني لي ريفينيو تاعي ملي بديت القناه، ملي فتحت القناه وبداو يحطوا فيها الاشعارات. هامليك شحال 52 دولار، فوالا presque 53 دولار. واش قال لي total estimated revenues net revenue from all Google sold ads and transactions from the selected range date range and region. واش معناتها؟ هذوما كاع لي ريفينيو ولا الارباح تاع كل الاشعارات تاع جوجل اللي تحطت. هادو هما خياتي بكل بساطه. هاني وريت لكم الارباح اللي قلت لكم عليهم. دركا هادو ما الارباح خياتي، تقدري على حسب المشاهدات نقولوا قناه فيها 200,000 ابوني ولا 300,000 ابوني، اوتوماتيكمون يعني الرقم يكون مضاعف. قد ما يزيدوا لي زابوني قد ما يزيدوا الاخر، وقد ما يزيدوا تاني الاشعارات يزيدوا. علاش قلت لكم سي با انتريسون؟ شوفوا معايا باغ اكزومبل هذه الفيديو اللي درتها تاع تحضير الحلويات التقليديه، رحت نهني جابت لي 1 دولار. شفتوا شحال فيها لي فيو؟ قريب 100,000 فيو. يعني بالعربيه تاعنا كيما احنا نقولوا 100,000 فيو تجيب لك 20,000. وهنايا هذه الفيديو تاع هذه طريقه سهله وغير مكلفه لتغطيه الصالون، جابت لي ماشي 36 سنتيم، ماشي ميم با نص دولار. هذه كيف اختار شريك حياتي جابت لي 84 سنتيم، ماشي ميم با 1 دولار. هذه هي لا فيديو تاع اسرع مسمن في العالم، جابت بريسك 1 دولار. يعني اون فيديو بريسك 15,000 ولا 5,000 ولا 10,000 ولا 20,000 باش نهضروا بلونغاج اللي يفهموه كاع الناس. هنايا هذيك تاع النيتواياج جابت 0.53 دولار. هذه لا فيديو زعما جابت بيان تاع النيتواياج. هنا دو فيديو جابوا 1 دولار. هنايا تاع نيو لوك الكويزينير هذيك جابت 1 دولار وجابت 90 دولار. يعني هذه بريسك جابت واحد 2 دولار قريب 3 دولار على حسب لي فيو. راهي فايته 200,000 فيو، يعني 200,000 فيو بريسك 2 دولار ودمي 3 دولار، اسمع واحد 40. وهذه لا فيديو زعما اللي شغل جابت ارباح كبيره بارابور كاع لي فيديو الاخرين تاع كي رحنا للغزوات وريت لكم لوتيل وكامل. هاي جابت قريب 2 دولار ودمي، يعني 50,000. المهم انا راني نوري لكم، يعني انا ما عندي حتى حاجه نخبيها، ما عندي حتى حاجه يعني اللي كيما نقولوا نغطيها عليكم ولا كيما قلت لكم انا من الاول صريحه. انا اصلا القناه تاع اليوتيوب ماشي هذا هو الهدف تاعي منها. الا حبيتوا تضحكوا ولا قعدوا، الهدف الاول تاعي كيف فتحت قناه انا قلت نلحق واحد 10,000 هكذاك مشترك. هذوك 10,000 نولي نعرفهم بالوحده، يعني بالاسم كامل، ونقصروا يعني ونتبادلوا افكار يعني ونولوا صحابات خيات نتعرفوا كامل بوركوا با، ويعني نتناصحوا ما بيناتنا. انا هذا هو كان الهدف تاعي اصلا من القناه. والله العظيم ما توقعت اني نلحق قريب 100,000 مشترك في فتره تاع 3 شهور ولا 4 شهور. والهدف تاعي ماشي هو الارباح من اليوتيوب. انا الحمد لله راني نخدم
يعني وحتى الزوج تاعي كافيني بلا الخدمه هذه، بلا خدمتي وبلا اليوتيوب. يعني اليوتيوب ماشي هو اللي راح يرفهك، اليوتيوب وقتاش يكون مليح ويوتيل تكون وحده قاعده في الدار مثلا مايش خدامه ما عندهاش مدخول، تستعمل اليوتيوب كوسيله انها تتسلى وانها يعني تصور فيديوهات تستفيد هي وتفيد يعني مشاركة تاعها في القناة، متتبعات تاع القناة، مثلا عندها خياطة، مثلا طبخ، مثلا هي طبيبة نفسية ولا جو سي با، كل وحده والمجال تاعها، اشغال يدوية، اعمال هكذا اللي نقدروا نخدموهم في الدار، لي زاستوس هذه تقدر تستفيد يعني من اليوتيوب. بالنسبة ليها نقولوا مدخول تاع مليون في شهرين ولا في 3 شهور، ولا بالك كي يطلعوا لها القناة تاعها تولي 200 ولا 300 ألف مشترك يولي يجيها مليون كل شهر، ولا بيان سور هذا بالنسبة ليها راهو مدخول وتستفيد منه ويفيدها بزاف. يعني اللي راهي اللي قاعده في الدار وحابه تفتح قناه نقولها يعني فونس ما تفشليش ولا تشوفي بلي الارباح ماشي كبيره ولا وكونتخ، يعني كي ما يكونش عندك مدخول مليون ولا 2 ملايين خير من والو، يعني خير ما تقعدي مربعه يديك. بصح كي يكون عندك مدخول ويعني وتكون الحاله كيما احنا نقولوا الحاله تاعك مرتاحه، كيفاش تقدري تستغليه؟ مثلا انت خياطه، كاين بزاف دوكا خياطات راهم يديروا اشهار لخدمتهم باليوتيوب، توري لي موديل مثلا اللي تخيطهم وتوريهم المشتركات ومن بعد تقول لهم هاو الرقم تاعي زعما اللي تحب نخيط لها اللي تحب هكذا، يعني راهي تجيب لك كليون من لاشين تاعها في اليوتيوب. وحده مثلا طيب حلويات في الدار كيف تحط لهم توري لهم خدمتها وتعطي لهم ميم لي زاستيس وتقول لهم اللي تحب نخدم لها بكميات مثلا في عرس ولا ختانه تعطي لهم النيميرو تاعها. يعني هكذا بهذه الطريقه اللي تجيبي ارباح في اليوتيوب، وهذه حاجه ما عيب ما حرام، او كونترير رانا نتعبوا على لي فيديو ما فيها والو كي تكون وحده تخلص عليهم. بصح يعني باش تستناو باللي ارباح تاع اليوتيوب يعني هي ارباح خياليه وارباح اللي ترفه الانسان ولا يعني تغير له كامل الحياه تاعو، ما كاش منها غير الا كنتي اميره ريا ولا كنتي يوتيوبرز كبيره جو سي با شحال عندك من مليون تاع مشترك لتما، يعني اللي صح تقدر تكون الارباح هذيك صح تنفعك في حياتك يعني. فوالا خياتي ان شاء الله نكون يعني وضحت كاع النقاط اللي ما كانت يعني غير واضحه فيما يخص يعني الربح تاعي، انا نهضر على روحي ما نهضر على حتى واحد من اليوتيوب. دوكا كل وحده وقناتها، كل وحده والمشاهدات تاعها، كل وحده وشحال عندها لي سبسكرايبرز، كل وحده وكيفاه. انا بالنسبه ليا سي با تري انتريسون، غير الا كبرت القناه جو سي با شحال ولا فيها تما راح نحوس يعني باش نفتح حساب بنكي وهذيك التقلاله كامل. واللي تحبوا تعرفوا يعني لي ديتاي، انا هاد لي ديتاي من جبتهم دخلوا لي فيديو في يوتيوب، كاين واحد القناه نسيت اسمها شمعة ولا شعلة ولا جو سي با كيفاه اسمها، لمحة ولا ما نباليش، تاع واحد الفلسطيني هو يعني يتعمق مليح في هادو ما العفايس تاع الارباح من اليوتيوب وكامل. وكاين بزاف يعني دي يوتيوبرز دي فرونساز ولا اللي يهضروا على هذا الموضوع. برك يعني حبيت نوضح لكم باللي لي فيو مثلا في الجزائر وفي الخارج ماشي كيف لي فيو في المروك وفي الجزائر ماشي كيف مثلا وحده يوتيوبرز من فرنسا اللي نقولوا عندها 100,000 فيو تربح عليها بالك اضعاف واضعاف يوتيوبرز في الجزائر عندها 100,000 فيو، فهمتوني؟ معناتها برا كل بلاد وكيفاش على حسب القيمه تاع الاشهارات اللي يتلقاها جوجل. اللي راهي حابه تفتح قناه نقولها فونس ما تخمي ما والو، ديريها هوايه، ديريها سورتو كيما انا شفت باللي يعني حبيت نشغل نفسي، حبيت يعني دخلت بزاف في الروتين تاع الشغل والدار والدراري، سورتو مانيش نخدم برا راني نخدم من الدار، دونك مانيش نختلط بزاف بالناس ولا، دونك انا عجبتني يعني نكونتاكت معاكم. انا صافي غاف بليزير كي نقرا لي كومونتير تاعكم، كي تفرحوا بلي فيديو انا نفرح بلي كومونتير تاعكم، صافي غاف بليزير يعني ني بلوس ني موا. يعني من الجانب المادي بوغ لانستون مانيش ننظرلو، انا هذاك الجانب الحمد لله ما يهمنيش، يعني ارباح تاع اليوتيوب انا بوغ موا تاع عام ولا ما يجيبوليش ميم با اون غورمات ولا حاجه اللي نشريها نورمال يعني. دونك سي با فريمون انتريسون بالنسبه ليا.
اللي راهي حابه يعني قاعده في الدار وراهي حابه تفتح نقولها غير فونس، وشنو خيري موضوع يكون شباب في القناه تاعك. كيما انا القناه تاعي ما عندهاش موضوع محدد، يعني هي شغل لايف ستايل، يعني فيها طياب، فيها كوزينه، فيها دار، فيها ديكور، فيها تدابير، فيها نصائح، فيها كيما يقولوا من كل فن شويه، يعني ماشي متخصصه. يعني اللي راهي حابه تفتح قناه ويعني تكون لها كمهنه يعني تربح منها في اليوتيوب، تشوف تخصص معين هي تحبه، مثلا الطبخ دير قناة متخصصة في الطبخ، مثلا الخياطة، مثلا الحفافة، مثلا يعني كاين بزاف مجالات، مثلا الحلويات، مثلا جو سي با، يعني كل وحدة تعرف المجال اللي تحبه واللي تتقنه واللي تبدع فيه، وتخير موضوع للقناة تاعها، خير من تكون ما القناة فيها من كلش، يعني ما تكونيش متخصصة في حاجة معينة. هذا يعني في الاخر واش حبيت نقول لكم. ان شاء الله تكون هاد لا فيديو نفعتكم حبيباتي، وان شاء الله نكون وضحت بزاف امور، باسكو كاين واحد اللعيبات يعني صراحه يخلعوني. تجي تقول لك ايه راكي تشري الماء عند دراهم اليوتيوب، راكي تشري الذهب بدراهم اليوتيوب، راكو تخرجوا تحوسوا بدراهم اليوتيوب، الوغ كو اليوتيوب هذا جو سي با انايا كيفاش راهم حاسبينو، جوغ بونكا ولا جو سي با روحي يصرفوا لك دراهم. مي بون يعني انا ما درتهاش لهذيك الفئه من الناس، درتها من فئه تاع الخياتي اللي راهم حابين يعني يجيبوا مدخول سورتو الماكيدات في البيت. نخليكم بقاو على خير وتهلاو في روحكم بزاف بزاف، نحبكم حبيباتي، سلام.